السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم اللوبيا. دروك نقيتها ونظفتها ودرتها دروك تتغلى ودير معاها قرصة تاع الملح. دروك نحكم البصل والطوماطيس غادي نغطيها. دروك درت البصل يقلى ودرت معاه الزيت. دروك درت الماء يغلى ودرت معاه الملح. دروك حكمت هذه البطاطا كويره تاع البطاطا الصغار، دوك نديرهم يغلاو. بسم الله، خليهم حتى يغلاو نصف غل ومن بعدها نصفيهم. تكون اللوبيا راهي قاعدة طيب. دوك نضيف هاد الدرسه اللي درتهم. دوك نقص لها ونخليها حين تطبخ طيب في فوعها في فقرتها. وهذا هو طاجين تاع اللوبيا اللي درتوه بالبطاطا كويره تاع البطاطا محمري. يعني هذا طاجين نقول لكم بلي طاجين قديم تاع زمان، كاين يديروه طاجين المستغلميين. نقول لك بلي سيوه لا سيتوه، نقول لكم بلي سلام. هذا هو طاجين تاع اللوبيا اللي حضرته بكويره تاع البطاطا محمرة. يعني مين نطفي عليه، نطفي على اللوبيا نستفها فوق الوجه تاعها. يعني نقول لكم سيو، يعني الطاجين شباب. نقول لكم بلي سيو لا سيتو تاكلوا بالصحة. نقول لكم بلي سلام.